بون من بعد ما هضرنا على الليبيد دابا غادي نهضروا على لي بروتيين. وهنا في هاد لي بروتيين غادي نناقشوا دو غران تيب ديال لي بروتيين اللي كاينين في الممبران بلازميك اللي هما بروتيين ممبرانير انترانسيك ولي بروتيين ممبرانير اكسترانسيك او لا بيريفيري. غادي نبداو لي بروتيين ممبرانير انترانسيك اللي فيهم دو تيب اللي فيهم لي بروتيين transmembranaires وفيهم لي بروتيين ancrés. شنو هو لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو تيب ديال لي بروتيين؟ دابا غنبينو لا ديفيرونس ما بيناتهم. الفرق فين كاين؟ هو ان ملي تنقول بروتيين ترانسممبرانير بمعنى هو واحد البروتيين اللي كيترافيرسي لنا هاد لا بيكوش ليبيدي بحال هذا اللي درت هنا بالخضر كي كتشوفوا بان هاد البروتيين كيترافيرسي لنا لا بيكوش ليبيدي كامله. شنو فيه؟ فيه 3 بارتي. فيه هاد البارتي اللي هي كتكون في الاكسترن في الكوتي اكسترن ديال لا سيلول. فيه هاد البارتي اللي كتكون لداخل اللي كتكون اون كونتاكت مع هاد لي كو ديال لي فوسفوليبيد. وفيها هاد البارتي اللي كتكون اون كونتاكت مع البارتي سيتوزوليك ديال لا سيلول. يعني ان هاد لي بروتيين ترانسممبرانير فيها حتى واحد البارتي اللي هي هيدروفيل وواحد البارتي اللي هي هيدروفوب وواحد البارتي اللي هي هيدروفيل. بون هاد لي بروتيين ترانسممبرانير يقدروا يكونوا دي بروتيين ترانسممبرانير واللي كيترافيرسي لنا لا بيكوش ليبيديك بليزيور فوا. بحال مثلا بروتيين جي اللي غندوسوه من بعد واللي غنشوفوه من بعد. بحال مثلا كتجبر بروتيين ترانسممبرانير يعني كيترافيرسي لنا لا بيكوش بحال هكا بليزيور فوا. يعني سوا يترافيرسي لنا لا بيكوش ليبيديك اون سول فوا او لا بليزيور فوا. يعني هذا هو البروتيين ترانسممبرانير. وهذا التيب ديال البروتيين ترانسممبرانير كيكون ديفيسيل ا اكسترير. يعني صعيب باش اننا نديتاشيو هاد لو تيب ديال لي بروتيين ترانسممبرانير لا بيكوش ليبيديك. بينما لي بروتيين اونكري بمعنى كيكون اونكري سوا في لا بيكوش سوا مع واحد الفوسفوليبيد. فوالا كيكون مثلا هذا واحد بروتيين اونكري مع هاد الفوسفوليبيد. ولكن فين كاين الاختلاف ما بين البروتيين اونكري وما بين البروتيين اكسترانسيك؟ الاختلاف هو في هذه الرابطه اللي غتكون ما بين هذا البروتيين اونكري وما بين هاد الليبيد هذايا. التيب ديال الليزون اللي كتكون هنا كنسموها واحد الليزون كوفالون. هاد الليزون كوفالون حتى هي كتخلي هاد البروتيين اونكري مع هاد الفوسفوليبيد ديفيسيل على اكسترير. بينما لي بروتيين ممبرانير اكسترانسيك ملي كنقول اكسترانسيك راه ما كيعنيش بانهم دي بروتيين اللي غيكونوا غير في الكوتي اكسترن ديال لا سيلول، ما كيكونوش غير في الممبران انترا في الميليو اكسترا سيلولار، بينما كيكونوا في البيريفيري. بمعنى في البيريفيري ديال هاد البيكوش ليبيديك كامله. يعني سوا يكون في الكوتي ديال الممبران ديال الميليو اكسترا سيلولار سوا في الكوتي ديال الميليو انترا سيلولار بمعنى سيتوزوليك. يعني في الانتيريور ديال لا سيلول بحال هكا لا سيلول وهنا عندي لي فوسفوليبيد. يعني انا هاد لي بروتيين اكسترانسيك سوا يكونوا هنا سوا يكونوا هنا. ولكن فين كاين الاختلاف قلنا ما بين البروتيين اكسترانسيك والبروتيين اونكري هو في النوع ديال الرابطه اللي غتكون شاده هاد التيب ديال لي بروتيين سوا مع الليبيد سوا مع واحد البروتيين. مثلا ندير هاد البروتيين هنايا هو ان لا ليزون اللي كتكون هنا كتكون سوا واحد ليزون ايونيك او لا دوطخ تيب ديال ليزون. ولكن الاختلاف هو ان هاد الليزون هادي كتكون فاسيلمون ديتاشابل، يعني ساهل باش اننا ديتاشيو هاد الليزون. وهاد لي بروتيين اكسترانسيك كيكونوا فاسيلمون اكسترن، يعني ساهل باش ديتاشيو من الممبران بلازميك بارابور لي بروتيين اونكري ولي بروتيين ترانسممبرانير. فوالا جينيرالمون لي ديفيرون تيب ديال لي بروتيين اللي كاينين في الممبران بلازميك. واللي بون من بعد ما هضرنا على لي ليبيد اللي كتكونوا في الفوسفوليبيد والكوليسترول
وهضرنا على لي بروتيين سوا انترانسيك سوا اكسترانسيك. دابا غنهضروا على واحد الكومبوزون اللي هو امبورطون في لا ديكوش ليبيديك واللي هما لي غليسيد. بون خصكم تعرفوا بان لي غليسيد كيكونوا فقط في الكوتي اكسترن ديال لا ممبران بلازميك، بمعنى في الميليو اكسترا سيلولار. يعني ان هنا تنجبروا لي غليسيد voilà des sucres, soit des sucres liés à les phospholipides, voilà les phospholipides, ou là des sucres, les éconos liés à les protéines membranaires, voilà, à des protéines, voilà des glucides liés à les protéines. Et ce qu'on les glucides, ce sont des enchaînements des glucides. Les glucides, les éconos liés à des protéines transmembranaires. Et les protéines membranaires, ce sont des glycoprotéines. يعني أن شنو كنقصدو بالجليكوبروتين؟ يعني أن واحد لونشيرمون ديال لي غليسيد كيكونوا ليي مع البروتين. وإلا كانوا هاد لونشيرمون ديال هاد لي غليسيد لاصقين مع دهون يعني مع فوسفوليبيد تنسميوهم ce sont des glycolipides. يعني أن les glycolipides ce sont des sucres liés à les phospholipides. Et les glycoprotéines ce sont des glucides non-schémodés مع protéines. يعني هنا هاد le revêtement يعني هاد les sucres اللي كيكونوا في الكوتي اكسترن ديال البيكوش ليبيديك كيشكل لنا واحد le revêtement extracellulaire اللي كيلعب واحد الدور كبير في سواء في الكومونيكاسيون سيلولار او لا البروتيكسيون ديال لا سيلول كونتر لي زاتاك ديال لي ميكرو اورغانيزم. هنا هاد لي ريفيتمون ديال لي غليسيد كيتسمى لنا غليكوكاليكس. فوالا كيتسمى لنا هاد الريفيتمون ديال لي سيكر كيتسمى لنا غليكوكاليكس. يعني غليكوكاليكس هو واحد لو ريفيتمون غليسيديك اللي تيكون فقط في لا فاس اكسترن ديال لا بيكوش ليبيديك. بون دابا سالينا من الستركتور ديال الممبران بلازميك وشفنا الكومبوزيسيون ديال الممبران بلازميك. دابا غنهضروا على واحد لا نوسيون التاليه واللي غنساليو بها اللي هي لا جينا درنا واحد البلون سيميتري هنا وشفنا واش لي كومبوزون اللي كاينين في هذا الكوتي هما اللي كاينين في هذا الكوتي بالنسبه للبيكوش ليبيديك. هنا كما كتشوفوا باللي ما غاديش نجبروا لي سكر في الكوتي انترن ديال لا سيلول في الكوتي سيتوزوليك ديال لا سيلول. هنا نقولوا بان عندنا واحد الاسيميتري فوالا اسيميتري membranaire. يعني عندنا واحد الهيتيروجينيتي في لا كومبوزيسيون ديال لا ممبران بلازميك سوا لا بروبورسيون ديال لي ليبيد كيكونوا مختلفين اكسيترا. ولكن هاد لاسيميتري كتبان بالتفصيل في لي غليسيد اللي تيكونوا فقط في الكوتا اكسترن ديال لا ممبران بلازميك. اي هنا غنكونوا سالينا الفيديو ديالنا متعلق بارتي 1 ديال الممبران بلازميك. راه مازال فيديوهات اخرين غنديروهم على لا ممبران بلازميك. ما تنساوش الاشتراك في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. ديروا لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. واللي عنده شي اشكال ولا ما فهم شي حاجه يكتبها لي في كومونتير وغنناقشوها في شي لايف ان شاء الله. Et merci pour votre attention.